السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مع الصحه مزيان؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله وبصحه جيده. شكرا البنات اللي كيدعمونا وكيتابوناو عندنا، لهلا يخطيكم علينا. مرحبا بكم في قناتنا اتوب حرير دبي. اليوم جيناكم فيديو جديد ان شاء الله نختصو بالكريب دوبل فاس مزوق، تيكون فاس سامبل وفاس مزوق، شي حويجه كاليتي مزيونه، كيجي نازل التويب ديالو من ناحيه لاكاليتي، الجوده الممتازه كيف ما عودتكم اتواب حرير دبي دائما كتجيب الجوديد والنوع الممتاز. تبارك الله هذا الكريب هذا كان عليه اقبال بزاف الناس اللي وصاونا عليه. ايوا ودابا عاد جانا التوب ديالو، تبارك الله الناس داو منه، عاد دخلناه البارح واليوم قلنا نشاركوه معكم. تبارك الله الناس داو منه، كيجي التويب ديالو نازل حرير وجبناه بالطلبات ديال الكليان. مرحبا بكم البنات، كنرسلوا لجميع المدن اللي في داخل فاس، مرحبا به في محلنا. جاي بالضبط في واد فاس قرب مسجد عثمان بن عفان والحمام القديم، كافي ديال لافونتي ملاصقه مع الحمام القديم. انا اون فاس ليا اتوب حرير دبي، ودائما نمره التليفون كنخليها لكم في صندوق الوصف، واللي ما عرفش البلاصه بالضبط نعت له ماشي مشكل، عيط لي في نمره التليفون ونعت له. مرحبا بكم البنات. بالنسبه لهذا الكريب دوبل فاس كيجي حرير نازل التويب ديالو، هذه الزواقه ديال الحنش كتجي مزيونه، التوب ديالها حرير. هذا الكريب دوسوال مزيان من ناحيه الجوده دي على حسابي، والله ما كيوقع له حاجه، التوب ديالو كيبقى زوين والتوب ديالو صيفي خفيف. جبنا جوج زواقات، وحده ديال النمر وحده ديال الحنش، هذه اللي خارجه دابا لامود، وكيجيو فنين، وحتى اللوينات ما فيهمش لوينات بزاف يعني، وحتى الكميه محدوده والثمن جد مناسب، 250 درهم التصيره. طبعا دائما الجلابه كتكون فيها 2 متر ونص على 1 متر ونص في العرض. التوب ديالو كيجي حرير نازل، وحتى اللوينات تبارك الله اللي دخلوا فيهم غير يعني هاد الزواقه اللي دخلت فيها 6 الوان والزواقه الاخرى دخلوا فيها 5 الوان، والكميه جد محدوده البنات. اللي عجبكم شي لوين ما عليكم غير تسكريني وصيفطوا لي في الواتساب نتواصل معاكم. يعني الفاص الثاني كل واحد كيكون بلون. كاين كذلك هاد اللوين هذا، تبارك الله لوينات فلاشي خارجين دابا لامود، كيجيو فنين مخيطين، راكم عارفين دابا مع الصيف كيخص اللوينات هكا مفتوحين كيجيو مزيونين. هادو جليبات كتجي جلابه جبليه اولا جلابه عاديه، كيجيو فنين والثوب ديالهم نازل حرير صيفي. هذا الفاص ديالو الثاني اورانج، هذا اورانج فلاشي كيجي فن. تبارك الله هاد اللوينات عليهم دابا الطلبات بزاف، الناس كيحماقوا على هاد اللوين هذا، كيصلحوا لكلشي، راه كلشي كيلبس هاد اللوين هذا. وكيجي التويب ديالو حرير نازل كيف قلت لكم، التويب ديالو حرير نازل، ثمن جد مناسب، 250 درهم التفصيله، والميطراج فيها 2 متر ونص على 1 متر ونص في العرض. واي لون يعجبكم البنات ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب نتواصل معكم. التويب ديالو حرير تبارك الله. هاد اللوينات اللي داخلين فيهم دابا، هاد اللوين هذا اللي داخل فيه لو بلو ولو موف ولو نوار، ولو فون ديالو الارضيه ديالو اورانج فلاشي. التوب ديالو كيجي حرير نازل البنات، هما اللوين ديالو دابا باين مزيان. ولا عجبكم البنات شي لوين سكريني وصيفطوا لي في الواتساب، كنرسلوا جميع المدن ومرحبا بكم. كاين كذلك هذا البيستاش فلاشي حتى هو جاي مزيون، تبارك الله. راه هاد اللونات هما اللي خارجين دابا لا مود، والطلبات عليهم تبارك الله كثارين. هاد السواقه هذه كتجي مزيونه ملبوسه، وشي حويجه كاليتي كتدي شي حويجه على حسابي، والتويب ديالو حرير كيجي نازل، ماشي داك الكريب اللي كيجي واقف، هذا النازل ديالو. ضرب في محلات واحد اخرين داير 350 درهم، انا فقط قلت لكم 250 درهم. كنبغيو نكسبوا الكليان والثقه ديال الكليان، حنا والله العظيم ما كيهمنا الربح قد ما كيهمنا نكسبوا الكليان والثقه ديال الكليان، الحمد لله. مرحبا بكم البنات، اللي عجبكم شي لوين سكريني وصيفطوا لي في الواتساب. وطبعا كنرسلوا لجميع المدن، كنتي داخل فاس مرحبا بك في المحل ديالنا، كنتي خارج فاس كنرسلوا لجميع المدن. ثمن جد مناسب، 250 درهم التصيله، فيها 2 متر ونص على 1 متر ونص في العرض. كاين كذلك هاد اللوين هذا داخل فيه البلوغوا ولو موف ولو نوار، والارض وهذا والفاس ديالو الثاني جاي في الصومو. الثوب ديالو كيف قلت لكم نازل كيجي حرير وصيفي، كتجي جليبه ديالو روميه فنه خفيفه يعني، ما كنمشي داك النوع اللي كيزمات ولا. الثوب ديالو هذا الكريب دوسوا حرير كيجي نازل الثوب ديالو. انا دائما تنقول لكم اتوب حرير دبي كيهمها تكسب الكليان قد ما كيهمها يعني، دائما تنبغيو نكسبوا الكليان والثقه ديال الكليان، هذا هو الاساس عند اتوب حرير دبي. والثوب ديالو كيجي حرير نازل. وكاين كذلك هاد اللوين هذا الغوز فوشيا فلاشي، هذا هو الفاز ديالو الثاني. طبعا هذا الفاز الثاني الاخر كيبان في الكميمات، كيبان في القبيب، كيبان في الفتيحات، كيبان الفاز الثاني ديالو بانه دوبل فاز. وكيجي التويب ديالو نازل، دائما تنقولها بالتكرار كتدي شي حويجه على حسابي كاليتي. حنا ما كيهمناش الربح قد ما كيهمنا نكسبوا الثقه ديال الكليان.
الثوب ديالو كيجي حرير نازل من ناحيه لاكاليتي، دائما تنقول لكم الجوده الممتازه. وكاين كذلك هاد اللوين هذا السادس ديال هاد الزواقه اللي وريتكم. هاد الزواقه هادي كيف قلت لكم في السابق فيها 6 ديال اللوينات، كتجي التويب ديالها نازل شي حويجه كاليتي. دائما تنقول لكم الجوده على حسابي، شي حويجه التوب ديالو مزيون. هذا الفاز ديالو الثاني بلو سيال، والتوب ديالو هذاك ماشي من داك النوع اللي مصبوغ ولا هذا، كيجي من الشركه بحال هكا، شي حويجه كاليتي. كنعطيكم شي حويجه زوينه. التوب ديالو كيجي حرير نازل تبارك الله. انا كيف قلت لكم جبناه بالطلبات ديال الكليان والناس عجبوهم، وكيجي مزيون مطلوق نازل. ومن ناحيه الجوده دائما تنقول لكم كاليتي البروميير، شي حويجه مزيونه. وكانوا هادو هما اللوينات اللي شاركت معكم البنات. هذا الفاز ديالو الثاني بلو سيال، هذا غوزان ديال فلاشي، وهذا كذلك في السومو، هذا لو فيغ بيستاش. وكاين كذلك هذا اللوين هذا الفون ديالو بيج، وكاين كذلك هذا اللوين هذا الفون ديالو اورانج اللي خارج دابا فلاشي. 6 اللوينات البنات. ما عجبكمش اللوين مرحبا بكم البنات. وكاينه كذلك هاد الزيوقه هذه كيف قلت لكم ديال النمر، حتى هي كتجي فنه تبارك الله، كتجي نازله التويب ديالها وزوقتها زوينه. ومن ناحيه التوب دائما تنقول لكم شي حويجه كاليتي زوينه. في هاد الفيغ بيستاش فلاشي جاي فيها اللوينات كلهم، يعني هذه الزواقه حتى هي فيها جاي فيها 5 ديال اللوينات، واللوينات كلهم ديال الوقت، يعني شي حاجه ديال لا مود. من ناحيه الجوده كيف قلت لكم دائما الجوده شي حاجه زوينه. ولا عجبكم البنات شي لوين سكريني وصيفطوا ليا في الواتساب. دائما نمره التليفون كنخليها لكم في صندوق الوصف. ومرحبا بكم البنات، كنرسلوا لجميع المدن. كاين كذلك هذا اللوين هذا الاورانج فلاشي تبارك الله. انا كيف قلت لكم جايين فيهم غير لوينات ديال لا مود، لوينات اللي خارجين دابا لا مود. شوفوا تبارك الله الزواقه كي دايره، وحتى اللوينات فيها جايين فنين. بغيتي تخيطيها اللون في اللون كتخيطيها، بغيتي تدخلي معها النوار تدخليها في الخياطه كيجي فن، وحتى الجو ديالها كيجي نازل. هذا الكريب دو سوال مزيان كيجي حرير نازل، و250 درهم التفصيله، فيها 2 متر ونص على متر ونص في العرض. من ناحيه لا كاليتي كتدير شي حويجه التوب ديالو زوين ونازل وصيفي، التوب ديال الوقت. شوفوا تبارك الله عاوتاني على تضخيم وعلى لوين في هذا جاي كيحمق حتى هو. هذا الفاس ديالو الثاني جاي مخيطر فيغدون مفتوح. شوفوا تبارك الله على لوينات داخلين فيه، لوينات كلهم فنين وكلهم جايبينهم بالذوق ديالنا. كيف ما عودتكم اتواب حرير دبي دائما كتجيب الجديد والذوق الرفيع دائما كتلقاو عند اتواب حرير دبي. ومرحبا بكم البنات. الا عجبكم شي لوين سكريو صيفطوا ليا في الواتساب نتواصل معكم وكنرسلوا لجميع المدن. وكاين كذلك هذا اللوين هذا، شوفوا تبارك الله، هذا الخزي بارد مع داخل معاه هذا باج ترابي اللي خارج دابا لا مود، مع داك الغوز جاي بارد مفتوح مزيون مع النواغ تبارك الله. هاد اللوينات كلهم داخل معاهم النواغ كيجيو فنين. وهذا لو فون ديالو جاي باج ترابي تبارك الله، جاي مزيون حتى هو. دائما اللون اللي كتلقيه في الارضيه ديال الثوب هو اللي كيكون داخل في الفاز ديالو ديال الثاني ديال الثوب، كيجي فن. اللوينات كلهم تبارك الله الناس عجبوهم وداو منهم. انا قلت لكم جبتهم البارح وعاد ساليت باش نصورهم لكم. ومرحبا بكم البنات. اي لون عجبكم سكريني وصيفطوا ليا في الواتساب نتواصل معكم ان شاء الله. وكاين كذلك هذا اللوين هذا هو الخامس في هذه الزواقه هذه. جاي هاد اللوين داخلين فيهم كلهم فنين، وجاي فيه بلوسيال بارد في الفاز ديالو الثاني، يعني ماشي داك النوع ديال الكريب اللي كيبين، كيجي حرير نازل وصيفي. لبستي غير بغيتي غير على اللحم الثوب ديالو كيجي نازل. من ناحيه لا كاليتي دائما كيف قلت لكم الجوده الممتازه، الثمن جد مناسب 250 درهم التفصيله البنات. ومرحبا بكم البنات. ما تنساوش تبارطاجيو القناه باش ان شاء الله تكبر. حنا دائما معكم مع جديد مع اتوب حرير دبي. وكانوا هادو هما اللوينات اللي وريتكم في هاد الزواقه هذه ديال النمر. داخل فيها هاد اللوين هذا لو فون ديالو بلو سيل مع هذا الباج، داخل فيها هاد الفيغ الزيتي جاي كيحمق حتى هو. كاين كذلك هاد اللوين هذا داخل معاه لو فون ديالو جاي فيغ دو في الفاز ديالو الثاني. وكاين كذلك هاد الاورانج فلاشي، وكاين كذلك هاد الفيغ بيستاش. الا عجبكم البنات سكرينيو، الا عجبكم شي لوين سكرينيو وصيفطوا ليا في الواتساب. وكانوا هادو هما اللوينات وجوج زواقات اللي شاركت معكم. مرحبا بكم البنات. ما تنساوش تبارطاجيو القناه باش تكبري ان شاء الله، وتضغطوا على جيم تابوناو عندي في القناه وفعلوا الجرس ان شاء الله دائما يبقى يوصلكم الجديد. والهلا يخطيكم على الناس اللي كيكتبوا لي كومونتير مزيونين. حنا دائما معكم تنقولها دائما بالتكرار.
وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.